Rappeur فرنساوي سب المغربيات في الاغاني ديالو، وما تصوروش شنو داروا له المغاربه. طق هز طلق. اش تم؟ واحد الرابور فرنساوي سميتو كاريس، تزاد في الكوت ديفوار وكبر في فرنسا، مغني د الراب مشهور، وفي اغاني ديالو تحمس بزاف وسب المغربيات وقال عليهم انهم عاهرات وانهم تيدير لهم وتيفعل لهم انهم رخاصات. ودابا حتى هو فرض عليا نقول له نفس الشيء، المغربيات بزاف على امك. المهم هذا ال rappeur بلا حشمه بلا حيا كان يدير واحد الحفلة في طنجه في 24 في هذا الشهر، كلشي دايز مزيان وكان غادي تقام هذيك الحفله، ولكن الحمد لله مازال الرجال في المغرب اللي كيغيروا على شرفهم. بزاف د الجمعيات قالوا له والله لا درتي شي حاجه، وداروا له هلاله، وكانت واحد la pétition اللي تسنات بزاف، وفي الاخر الحفل اللي كان فرحان به ما غاديش يدار. ربحنا حنا وخسر الحمار ديال كاريس. حنا المغاربة عندنا واحد المشكل، tellement قلبنا كبير وكنسامحوا دغيا، ولينا كي بحال شي حيط صغير اللي داز يبغي يطلع فوق منا، وبلا هذوك الحزازات في الكومونتيرات، لا كاين شي بنات لا كاين شي دراري فاعلين تاركين، داكشي كاين في الدول كاملين. واي واحد تيتجرأ على بناتنا ولا ولادنا غادي يكون له نفس المصير. وهز راسك الفوق ما حتى عندك هادي قطع الخط.